صباح الخير البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى اموركم تكون بخير وعلى خير وانتم كتشوفوا هاد الفلوغات. نتمنى تشجعوني ديروا لي like واشتركوا بالقناة. ان شاء الله شادين طريق الصويره. كيف ما كتشوفوا هادي 5:30 ديال الصباح. صراحة تقهرنا، الناس ديال مراكش غادي يعرفوا هاد الوقيته ديال شهر 8، شهر 7، شهر 8، ابتداء من شهر 6، يعني عندكم 6 و7 و8 صراحة تتكون الحرارة المفرطة. يعني الناس البرانيين راه ما تيقدروش مازال يجيو عندنا لمراكش. donc تقهرنا، ما نكذبش عليكم، الدراري شادين العطلة وصافي ما قدرناش باقي نصبروا، خصوصا هاد الايامات جات يعني واحد الموجه ديال الحرارة اللي خطيرة جدا. donc قلنا غادي ندير واحد الهربه للصويره يومين 3 ايام تقريبا ان شاء الله، وغادي نمشيو نتبردوا واحد شوية، ننتعشوا ونرجعوا ان شاء الله بخير وعلى خير. هنا راه حنا وصلنا لسيد المختار، تبارك الله الدلاح موجود، المنون موجود، كل شيء موجود. donc درنا ال départ مع 5:30 الصباح. دابا كيف ما كتشوفوا راه حنا وصلنا الصويره ساقله، ما كاينش شي حد كيدور صويره، كاينين حنا واحد الكلب راه هو بان لكم راه هو دايز من تماك. donc كاينين غير حنا بوحدنا. تبارك الله البحر زوين، الجو زعما بارد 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 بزاف، tellement بارد. حنا وقفنا باقي ما عرفنا فين، ما شدينا لا appartement لا والو، وقفنا حتى جبدنا تريكوات للدراري لان ما قدروش يصبروا على البرد. الله يرحمنا وصافي، حتى حاجة ما قدرنا عليها، لا صهد لا برد، وانما صويره مبرده فيها القضية الصراحة الله. donc كيف ما قلت لكم خدينا دغيا، شفنا واحد l'appartement غير هكا مزروبه صراحة، نقية زوينة، فيها المستلزمات كاملة، شوفوا الكوزينة زوينة، المعينات نقيين، بلاصة النعاس نقية، 150 درهم لا غلا على مسكين. واخديناها حطينا فيها الحوايج ديالنا وخرجنا نجيبو دويره. voilà البنات، صراحة جبنا واحد الدويره الصباح، واخا الدنيا خاوية ما كاين حتى شي حد. جبنا دويره، شفنا المدينة، دينا الدراري. المهم البحر ما نعاودش لكم كان بارد بزاف، قليل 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 اللي داخل كيعوم، surtout في هاد الوقيته حنا فاش مشينا راه صراحة انا تصدمت في صويره خاوية خاوية. راه الصراحة ماشي من العادة ديال هاد المدينة هادي، في هاد الوقت كتكون عامرة بالسياح وتتكون زعما فيها الناس البرانيين بزاف، ولكن الصراحة والله العظيم الا هاد la crise لا زعما وقفت بزاف بزاف ديال الاحوال ديال الناس. كيف ما كتشوفوا هي ما عمراش بزاف، خاوية. جبنا دويره، الدراري كيف ما قلت لكم عاموا غير شوية وصافي ما قدروش، لان الماء كان بارد بزاف وفي نفس الوقت كان ولا بدا خصهم يعوموا. وجبنا دويره هكا في المدينة، راني شديت لكم اللقطات. هانتوما كيف ما كتشوفوا صويره راها معروفة بالمنتوجات التقليدية، معروفة بالعرعار، معروفة بلاد ديال الحوت، يعني الحوت بمناسبة الحوت لقينا الحوت زوين. ما صورت لكمش اللقطات لان الصراحة بغيت نعيش هذيك اللحظة مع وليداتي. كي صراحة الا بقيت هازه التليفون وكنصور وكندير ما غاديش نستمتع انا بهذيك اللحظة. حاولت نشد لكم لقطات اللي هكا اللي ما عارفش المدينة، شديت لكم la côte، شديت لكم لقطات من السوق لداخل باب مراكش، سقاله ما صورت لكمش فيها. donc حتى حنا راه من الاصل معروفة صويره بانها بلاصة صغيرة، يعني مدينة صغيرة تقدروا تدوروها راه في نهارها، يعني نهار واحد تدوروا فيها. انا هادشي علاش كيعجبني الحال نمشي ليها، يعني كتبدلوا الجو بواحد السرعة، يعني نهار واحد كافي، يومين صافي الله يجعل البركة. هنا جينا لهاد الساحة راه معروفة، هي راك عرفتي في الصيف كانت تكون راه عامرة بزاف، دابا شوفوا خاوية يعني ما عمرش تقريبا. جيت هذوك القهاوي اللي كاينين تما هما اللي. هما اللي عامرين شي شوية وصافي. جبنا دويره هنا، تقدينا شي حويجات، المهم des souvenirs هكا وصافي. ايوا هذا ما كان. الصراحة تبردنا، الجو زوين. هنا راه تقريبا خديت لكم لقطات ماشي في نهار واحد، يعني كل نهار راني كنصور شوية داكشي اللي قدرت عليه وصافي. كيف ما قلت لكم باش نعيش شوية اللحظات اللي لقيتها مع الوليداتي. Donc هذا ما كان، خليكم معايا. ما كتشوفوا البنات هذه صويره، الصراحة كاين فيها الريح شويه. حنا الوقيته فاش يكون في مراكش عندنا الحرارة وتيكون الصهد، كنعرفوا بان صويره راه automatiquement غادي تكون باردة. سبحان الله العظيم، تيكون العكس، تيكون العكس. Donc البنات الصراحة اللي بغى يحيد stress، اللي بغى شوية يبدل الجو، حنا بالنسبة لينا الناس مراكش كتجينا راه صويره هي اقرب مدينة اللي نقدروا الصراحة نجيب لها هكذا دغيا. وكيف ما قلت لكم هي راه الذرة غير في نهار يومين صافي، هذيك هي حلاوتها. الواحد كيبدل الجو شوية كيرتاح. بالنسبة للكرا راه موجود، راه صويره معروفة بالكرا ديال الديور، الكرا ديال les appartements. دابا رجعوا حتى دوك العمارات ولاو كيتكراو les appartements وخلاص، راه الديور راه كانوا شحال هذا. المهم بالنسبة للاثمنه كتختلف على حسب، يعني كاينين الديور نقيين وكاينين زوينين وقراب للبحر وكل شيء، ولكن المهم على حسب كل دار والثمن ديالها. كاين كما قلت لكم احنا هذه اللي وريتكم في الصورة، سبحان الله العظيم راه جات غير مزروبه هكا وحيت ما مطولينش. المهم قضينا الغرض، زوينة ونقيه وكل شيء. 150 درهم الليلة. كاين 300، 350 درهم، 400 وانتم طالعين بالنسبة للعائلات اللي تيكونوا كبار. Donc هادشي اللي كاين. حتى بالنسبة للوطيلات بغيت نقول لكم بان راه كاين اثمنه رخاص. علاش؟ لان la crise كورونا، راكم عارفين الناس واقفة، donc كيديروا هاد les gestes هادو في هاد الوقيته هادي. هنا دينا الدراري شي شوية لعبوا في هاد الالعاب، كاينين بالضبط حدا مرجان، كنعتقد مرجان اللي عندهم ولا ما عرفت كارفور، مرجان je crois، ما عقلتش صراحة. المهم كاين مرجان ولا كارفور وحداه مباشرة دايرين هاد الالعاب هادو، كيجيو الوليدات كيلعبوا. صراحة ما كاينش بلايص كثار فين زعما فين يمشي الواحد فين يدوز الوقت، ولكن المهم هادشي اللي عطا الله. كاين البحر وكاين هاد اللعب هادو، العاب اللي صراحة الاثمنه رخاص. راه كاينين اغلبية ديال الالعاب هنا 5 دراهم، يعني لا غلا على مسكين اللي بغى يلعب ويفوج شوية. حطينا الدراري نتلعبوا هنايا، لعبنا نيت حنا اللي كبار نيت في هاد الطوموبيلات. Donc البنات نتمنى الدويره تكون عجباتكم، نتمنى تشجعوني وديروا لي like، اللي مازال ما اشتركش يشترك في القناة ودعموني ان شاء الله باش نحط فيديوهات واحدين اخرين. ونقول لكم سلامه حتى الفيديو واحد اخر ان شاء الله.